شوف. يلا تفضل. عندي انا تفاؤل للاغاني فظيع، بعدني مغنيتها من 3 ساعات لنسمة بالاوضه هاي. والله اكيد سمعت. طب غنيها بال prime. اكيد لا، وين ما كثير تتفائلي. اكيد لا. والله العظيم غنيت اقول لكم رجعوا. okay، بما انكم انتم بتشاركون لهودي تفضلوا شيلون please، يلا. شيلوا هيدا من هون. ما بعرف. شو هالموهبه عندكم بتشربوا كل الفظيعين؟ مش انا. شو هو؟ في شيء هذا غريب. ادوب بضل يغني هون فبيشربكم ببعض. امبارح كنا rapping. ما بدنا ميكرو؟ بدي 3 كراسي please هون، ما بلا ميكرو. لا. بدك ولا ما بدك؟ ما بدي ميكرو. Okay. زيحة بالنص شوي. بعد اذنك رح احطه هون. لا مش عامل. ما عم ينزل. ايه okay، وطي لي هيدي، يلا تفضل. قربوا please عندي، قربوا عندي. فينا انا مش فاتحة الصوت، مش فاتحة. ولا انا. ما مغنيين اليوم؟ لا شوي. Okay، هلا بيفتح صوت من على الغنى. حدا يبلش please. بلشي؟ وين؟ يحكوا عن اللي بدهم يحكوا، هون يحكوا مش ظابطة الأخيرة معي. ولا أنا. عن اللي بدهم يحكوا. ومنيح إنه تي لا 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 دو ما تمدوا على عن اللي بدو، عن اللي بدهم دون، دايما نسكروا الحرف، okay؟ عن اللي بدهم يحكوا، ما تزيدوها لأنه في محلات كثير رح نعرب فيها. يلا يحكوا عن اللي بدهم يحكوا، ما تزيدي شيء. عن اللي عن اللي بدهم يحكوا، عن اللي بدهم يحكوا يشكوا. لا احكوا طلا خلصت. احكوا يحكوا عن اللي بدهم بعدين مش يحكوا، يحكوا هاي ال melody. يحكوا عن اللي بدهم يحكوا يشكوا عن اللي عن اللي لا عن اللي تيرا لا لا يحكوا عن اللي بدهم يحكوا. كملي. يشكوا من اللي ما في يشكوا، يشكوا يعني العز تارالا يشكوا، يشكوا من اللي بدهم يشكوا. ما بخاف بعمل انا. كثير وضحوا موضوع ال majeur هون، كنا هيك صرنا ما بخاف بعمل انا اللي بحسه واللي بقلبي، هي بتقول هيك، واللي بقلبي على لساني. في مرات واللي بقلبي، وفي مرات واللي بقلبي على لساني. شو المرة اللي عملها؟ ما عندي مشكلة، مثل ما بتحسوها غنوها، لأنه اثنيناتهم مزبوطين. Okay؟ لما نغني سوا ثلاثتنا بعدين. يلا اعطوني اياها كلكم سوا، بعدين من كل واحد لحاله. من الأول، 3 4. يحكوا عن اللي بدهم يحكوا يشكوا من اللي بدهم يشكوا. ما بخاف بعمل أنا اللي بحسه واللي بقلبي على بنعيدها. يحكوا عن اللي بدهم يحكوا يشكوا من اللي بدهم يشكوا. ما بخاف بعمل أنا اللي بحسه واللي بقلبي علساني. تركني من دون الرست. مقطع مأساوي. اعطيني اياها كريستين. يحكوا عن اللي بدهم، عن اللي، كل note لحالها. يحكوا عن اللي. بدهم يحكوا. فينا نعمل هيك إذا ما بدكم يحكوا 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 يشكوا يشكوا من اللي بدهم يشكوا. okay. ما بخاف، مش ما بخاف، ما بخاف، منضب الأحرف. بعمل أنا اللي بحسه واللي بقلبي علساني. okay، بدنا نشتغل كثير على اللفظ. okay، اللفظ عم يطلع شوي mix هيك بين بدي اياك كثير تسمعيها هيدي الجمعة، خصوصي اليوم وبكره. ليان. يحكوا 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 بالرفش، عربي بالرفش هيدي. يحكوا هيك، يحكوا كثير كريه، يحكوا عن اللي بدهم يحكوا، يشكوا من اللي بدهم يشكوا. ما بخاف، بعمل أنا اللي بحسه واللي بقلبي علساني. okay، نوعية الصوت مش حلوة عم تطلع لأنه عم تجربي ترفعي ال timbre تبعك. خلي الصوت عالي. يحكوا عن اللي بدهم يحكوا. ما تحطي عرب بين العرب، عم تحطي عرب بين العرب، ما حلو. يحكوا عن اللي بدهم يحكوا، عن اللي بدهم، عن اللي بدهم يحكوا، يشكوا من اللي بدهم يشكوا. ما بخاف، بعمل أنا اللي بحسه واللي بحس واللي بحسه. ما بخاف، بعمل أنا اللي بحسه واللي بقلبي. أعرض شوي. واللي بقلبي علساني. بعد عربي واللي بقلبي، واللي بقلبي علساني. مش بهالبطء هيدا، أسرع شوي. واللي بقلبي علساني. علساني. هالعربة دائما بنقص منها، ما بعرفش أعملها لأني علساني. أميمة على طول يحكوا. أنا ما اليوم هيك، اسمعني بس. يحكوا المهم ما تعملي يحكوا، ما حلو. يحكوا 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 عن اللي بدهم يحكوا، يشكوا من وين الصوت؟ عبي تامر، متأكدة منه. عبي لي شوي أكثر. يحكوا عن اللي بدهم يحكوا، يشكوا من اللي بدهم يشكوا. ما بخاف. رح أعطيكي شغلة من كملاحظات عامة من ورا اللي بتغني على المسرح. كثير بتسرعي عربك. يعني عندك عرب كثير جالسة، وقتها بتجربي تسرعيها على بالأغاني بتضيعي جمال العربي. بصير الواحد عم يسمع انه هي عم بتنشز، بالوقت اللي انت العربي عم تكون كثير حلوة بس خابصه خابصه ببعضها لانه عم تستعجلي بال rythme. بالعكس انك تكوني انت ابطا من الغنية كثير احسن ما تكوني اسرع من الغنية. طب ما فهمتي علي؟ مش على شيء يعني ال rythme سريع فما فينا. والله عم صح تكوني صح، شفتها حتى غنية عم تكوني دائما شوي مستعجلة. يلا. يحكوا تامر لقدام، يا قدام. اعطوني please. صول دو.